السلام عليكم زفيرة كوزين باتيسري، مرحبا بكم. الوغ اليوم ان شاء الله نروحو لافينوانزري. اليوم نديرو طريقه كيفاش نديرو خبز الزيتون لو فوغاس. الوغ لو بان دوليف تاع اليوم واش حنوصفو فيه؟ عندنا هنايا بوغ 1 كيلو توجور بوغ 1 كيلو دو فارين. عندي هنايا اوليف ايمانسي، دي اوليف ايمانسي يعني زيتون مقطع هكذا النوار الاسود. عندي زوج سنينات توم غابي. هنا عندي 20 غرام تاع الملح ويا اون كويير سوب مغرفه كبيره تاع الماكله. هنا عندي 30 غرام تاع خميره البولونجي، 30 غرام دو لوفيور بولونجير سيتادير اون كويير سوب كبيره ومغرفه كبيره ونص تاع خميره البولونجي بلس ان باكي. انا لو باكي هنا على زدتو في بلاصه لاميليورون، alors على بها جو في توجور لو باكي تاع البسمو تاعنا. وعندنا بيان سور لو كومان، لازم يكون عندنا الكمون اللاي والزيتون. alors بسم الله توجور واش حنواسو. دابور نحطو الخمائر تاعنا. بسم الله قلت عندي دابور نحط الخميرات هادو قبل. قلت مغرفه كبيره ونص تاع خميره البولونجي بلس ان باكي. نخلطهم، نزيد هنايا شويه ما يكون تياد. الوغ هنايا عندي هنايا 400 غرام. ندير قبل شويه هنا يكون سخون. نسي هدايا راكو تشوفوا اون رياكسيون شيميك، هذا اللي يعطيني لو بان تاعنا يجي شباب. دوك انا هدايا نغطي عليه نخليه ربي 10 دقائق 10 مينوت لو طون يخمر لي شويه باش نحط كاع المقادير. الوغ هنا راكو تشوفوا بعد ما خمرت لي واش نسيت نحط زيت زيتون. هدايا لازم يكون زيت زيتون. نحط زوج مغارف دابور الاولين، ومن بعد نزيد في لافان زوج مغارف اخرين. نحط الثوم هذيك الكمون الكياده الطاقه كحله رائحه هايله. نحط دابا لا فارين باش نكمل. قلت بوغ 1 كيلو. بسم الله نحط جوست ان تي بو باش نحط الملح ديالي توجور ماشي فوق. بسم الله هذا نزيد الزيتون تاعنا لي زوليف. انا جو فريزي غندير لو فريزاج تاعنا هدايا. معناتها نطن كاع هادوك لي زانغريديون هادوك، يعني كاع هادوك السمو تاعنا المواد اللي حطيناهم. نبدا انا 400 غرام عطانا زوج كيسان ما يكون تياد. نطبغها هدايا. انا واسيتو بهذه الطريقه، ما درتش بالبيتخان باريسبي اللي ما عندهاش بيتخان. نوريكم طريقه سهله هكذا جوست تبعوا لي زيتاب. لا باطا نستعمل الايدي. هنا من قبل ندير الفريزاج تاعي. نزيد الماء. هنا الطريقه الثانيه سي لو بيتريزاج، معناتها العجين جوست بيتري غير هكذايا ومتاع نطم في العجينه. نكمل كاع ديك لا فارين ونشوف توجور بيان سور الماء
اسكو محتاجه ولا لا باسكو هنايا على حساب لا فارين سيلي ابسوربونط توجور نقول لكم هذه نكمل هذا انا كامل انا نطم لا فارين ونحطها سور لو بلون دو ترافاي. الوغ هنا كنت تشوفوا لاباط تاعي ما سقيناش كامل الماء فوالا هذيك لا فارين ندخلوها كامل مليح. دوك انا قلت حطيت 2 كويار سوب دو لويل دوليف حطيت زوج مغارف كبار تاع الماكله تاع زيت زيتون في الاول. دوك هنايا جو في باسيني بهذاك الزيت ندخل غير بالعقل ونواسي حتايا فوالا جو باسين ان بتي بو ندخل كاع داك الزيت اللي عندها بيتخان سي بلو فاسيل تخليه 5 دقائق. لازم هاد الطريقه هاديه نزيد شويه هنا هذا كاع لازم نكحو بس هنا عندنا قريب 120 غرام تاع زيت زيتون 100 غرام دو لويل دوليف. هكا ندخلو برك داك الزيت تشوفوا لا بات elle commence à se dilater تفتح فوالا جيسي نديرو كامل هكذايا دوك هنايا قلنا درنا لو فريزاج في الاول لو طون طمينا كاع هادوك لي زانغريديون توم زيتون. بعد درنا لو بيتريساج سي لو بيترير لاجين. لا troisième لا ديرنيير نخلوه لا ديتونت. لا ديتونت معناتها on laisse pardon c'est pointage on laisse pointer la pâte 20 à 30 minutes. نكمل هاد نكمل لا بات à pétrir نكمل العجين نطم كامل لازم نطم كاع داك الزيت وتولينا اون بيل بات. وانتم ميم طون خبطوها هكذايا باش هذيك لا لوفور هذيك راهي تطلع. هنا الباط تاعي راهي واجده شربت كاع هذاك الزيت. فوالا جو لا بوليس لا بات هنايا بوينتي 20 30 مينوت نخليها ترتاح شويه وبعد كومونس ا فاسوني. دوكا الوغ هنايا بعد ما خليتيها ترتاح شويه شوفوا كيفاش خمرت لنا. بسم الله هكا باردون انا حطيت شويه قبل شويه زيت وحطيتها. انا توجور لاباط تاعنا عندها دي غاز نسوها شويه هكذايا نخرجوا لها كاع هذوك لي غاز. جو كوبت لاباط اون دو هذه نحطها د كوتي وهذه نخدمو بها. دونك هنايا on commence à faire des boules. Bismillah. La boule توزن 80 غرام 80 غرام. نديرو دي بول نديرو ان بورتفاي le boulage c'est très normal لازم هاد لا ميثود توجور من بعد جوست لو بوس ونخدمو بيدينا جوست هكذايا باش ينتينا ان بو بولاج. فوالا نزيدو لا دوزيام توجور
لازم نعاودو نديروهم كاع هكذا. نعاود لو بوس دوزيام. فوالا نحطهم هنا. دوكا نديرو لو بورتو. شوفوا لا بات تاعي كيفاش جات مانيابل. جو مي با دو فارين، لي ميزور سون اكزاكت. الوغ هنايا نوزي هكذا، نحبط هادي ونخلي هاد لو غرو. انا حنديرو فاصون بورتفوي هكذا. نرقق هاد الكوتي هذا بيان هكذايا، وهادي نوزيها ونحطو هنايا. فوالا فوالا نعاود اخطا. دابا اونبول نحبط هاد الكوتي هكا، وهذا توجو نخلوها غشينه. نبدو هكذا ونحطوه هنا. نديرو ان باتون le bâton d'abord هكذا. فوالا زي هذا نديرلو. الفتحه لازم تكون من تحت. لو باتون درنا هنا اون باتار. دوكا نديرو وحده فوقاس. هنا عندنا اشكال، درت لكم اشكال بيان سور كل واحد واش يحب يواسي. هكا نفتحو كامل هكذايا. نسقموها هنا نديرو هنا. لا سي لو فوغاس. دوك انا هادوما نحطهم يخمروا لي، وجبي لي بادي جوني بالماء ونخلي تاني كزير يخمروا لنا، وتاني نحطوهم او فور ان شاء الله. ان شاء الله بداو يخمروا. انا نحط لو بانسو تاعي في الماء جوست هكذايا دوسمون. فوالا نحطو لا جون دوف لا والو. هادوما اي لي زامبرغر سي لا ميم شوز. فوالا لو بورسوي تاعنا خمر الله يبارك. الفوغاس اوسي فوالا غير هكذا برك بالماء. ونحط لي زوليف كيما تحبوا ايباربيي، تحبوا حبه حبه. فوالا هكذا. نرفد حبه نمسيها هنايا هكذايا. فوالا نزيد لا دوزيام. فوالا نديرو هكذايا. الوغ حنا كي يخمرونا نطيبوهم كاع كي يخرجوا من الفوغ لازم الفو لي نابي بزيت زيتون. فوالا بزيت زيتون. ونقولكم ومن بعد ان شاء الله نشوفهم في طبق تقديم. فوالا لحقنا الى نهايه الفيديو. الوغ لو فوغاس ولا خبز الزيتون تاعنا راهو هنا متواجد معنا بعد ما طاب وتحمر. كيما قلت لكم جوست انا خرجي من الفوغ هكذاك سخون. جينا بيه بزيت زيتون. فوالا هنا لازم هذه تكون عندها اون كروت
هكذايا، وهنايا يكون طري. فوالا شوفوا ما شاء الله كيف جا هايل. هنا يسوق خوتي. فوالا واش نقول لكم، بصحتكم ان شاء الله. على بروشين ريسيت.